السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربعات الكروشيه التونسي، سهلة وبسيطة، وأتمنى يا رب إن هي تنول أعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. غرزة المربعات الكروشيه التونسي ممكن نستخدم فيها إبرة الكروشيه التونسي اللي هي بيكون شكلها دوت، وخصوصا أنا حبيت إن احنا نتكلم عن الإبرة دي النهاردة لأن جالي عليها أسئلة كتير جدا، وفي بعض الدول العربية قالوا لي إن هي ممكن تكون مش متوفرة. مفيش مشكلة يا بنات، هو ده بيكون شكل إبرة الكروشيه التونسي. هي إبرة كروشيه عادية لكن بتكون طويلة بالشكل ده، بحيث إن كل الغرز عندنا في الكروشيه التونسي بتكون عندي على الإبرة بالظبط زيها زي إبرة تريكو. يعني احنا عندنا إبرة تريكو بيكون ده شكلها، أوريها لكم. دي بتكون سنانير تريكو زي ما احنا شايفين، بتكون ده شكلها، لكن طبعا مع اختلاف سن الإبرة، إن ده بيكون سن الأسياخ أو سن الإبرة بالنسبة للتريكو. بالنسبة للإبرة دي هي متوفرة في جميع معارض أو محلات اللي بتبيع خامات اللي هي مستلزمات الكروشيه، موجودة عندنا هنا في مصر في كل المحلات، مفيش فيها أي مشكلة، متوفرة بكل أحجامها، يعني مفيش منها مشكلة. طيب بالنسبة للبنات اللي مش متوفرة عندهم سواء في القرى أو المحافظات أو في الدول تانية، بنعمل إيه؟ بتجيبي إبرة الكروشيه العادية، بتكون بتوصلي بيها شايفين زي البلاستيك ده، دي ابرة تريكو بردك دائرية، بس ايه بنشتغل بيها ان هي بتكون موصول فيها بلاستيك، بحيث تقع في البلاستيك ده وبيقع في الغرز اللي احنا بنشتغلها. وفي من نفس الشكل دوت ابرة كروشيه بردك تونسي، بتكون اللي هي الابر الدائرية، بتكون ابرة كروشيه عادية بالسن بتاعنا، لكن بردك من القاعدة بتاعتها هنا بيكون موصول بيها السلك دوت زي ما احنا شايفين، وبتبتدي تشتغلي بيها بنفس الطريقة. اذا متوفر عندك في الدولة اللي انت فيها بنفس الطريقة دي اللي هي الابر اللي بيكون فيها البلاستيك ده، مفيش مشكلة. مش متوفر، بتجيبي ابرة عادية وبتشتري البلاستيك ده، موجود في اي مكان، احنا ساعات بنشغل منه حاجات مشغولات بلاستيكيه، وبتوصليه بالابر بتاعتك وبتشتغلي بيها عادي، مفيش مشكله. او انك بتشتغلي، لو بتشتغلي باندانا او بتشتغلي حاجه بتكون عدد الغرز اللي فيها مش كتير، بتشتغلي بابره الكروشيه العاديه. النهارده مربعات الكروشيه التونسي مش محتاجه ابره الكروشيه التونسي، ممكن نشتغلها بيها لكن هي مش محتاجه، فهشتغلها بالابره العاديه، ابره رقم 3.5 ملم، وهستخدم معاكم خيوط متوسطه السمك صوف بالشكل ده. هي خيوط هيمالايا افريداي بيبي لوكس، كلها بيبي لوكس. هنا تعليمات الخيط، هو بيكون 100 جرام، 250 متر، 273 ياردة، 3.5 اوز. طبعا هي بالنسبة للمقاسات دي كلها احنا بنمشي على 250 متر يا بنات. بالنسبة طبعا لإبرة الكروشيه، واحنا بنستخدم رقم 3.5 اللي هي طبعا رقم إبرة الكروشيه. أما بالنسبة لإبرة التريكو بنستخدم رقم 4 ملم. زي ما احنا شايفين هو انتي بيلينج، ما بيوبرش، بالنسبة للبنات اللي بتحب حاجات البيبي اللي ما بتوبرش، أو مفارش السرير طبعا اللي ما بتوبرش. بقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي ارتفع مجموعة سلاسل بتكون من مضاعفات رقم 9، بفضل اضاعف 9 9 9 9 9 لغاية ما بوصل للمقاس اللي انا محتاجاه للمفرش او البطانية او الشال او اي حاجة انت حابة تشغليها بمربعات الكروشيه التونسي. وفي النهاية خالص مرة واحدة بس بزود سلسلة واحدة بعد مضاعفات رقم 9. هسيب مسافة من الخيط، بسم الله الرحمن الرحيم، ولف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشد بقى في عقدة البداية. هبتدي عشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها، بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وان شاء الله في حلقة تانية هتكلم معاكم عن ادوات الكروشيه العادي وادوات الكروشيه التونسي وادوات التريكو كمان. وزي ما قلت لكم في اكتر من فيديو، لو حابين نشتغل مع بعض مجموعة فيديوهات عن التريكو قولولي وانا من عناية الاتنين. هرجع بعد كده اضاعف تاني، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وهكذا بفضل اضاعف 9 9 9 9 لغاية ما بوصل لمساحة كافية اشتغل عليها. في النهاية بعد ما ضعفت 9 اكتر من مرة بزود سلسلة واحدة بس، بسيبها يا بنات ما بشتغلش فيها. هبتدي بقى اشتغل طريقة المربعات. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندي على الابرة الحلقة الاولى بسيب سلسلة اللي هي رقم 1 الاخيرة بالنسبة لي، واروح للسلسلة رقم 2، بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. بيكون معايا الحلقة بتاعتها على الابرة بالاضافة للحلقة الاساسية. بيكون بشتغل بالشكل ده 5 مرات. طب هل يا رندا دلوقتي احنا هنلف الخيط ونخرج من الحلقات؟ لا،
ما بلفش الخيط واخرج من حلقات، كل حلقاتي بتكون موجودة عندي على الابرة. لتاني مرة بدخل في الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج كده 2، اللي بعدها كمان بلف بدخل اسحب الخيط واخرج 3 4 5، 5 مرات بلف الخيط واخرج من الغرزة اللي احنا دخلناها. يعني عندي هنا 1 2 3 4 5 بالاضافة للحلقة الاساسية 1 2 3 4 5 6 زي ما احنا شايفين. عشان ابتدي اكون بقى اول مربع عندي كده 6 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، ارجع طلعت معايا حلقة هلف الخيط واخرج منها ومن الحلقة اللي وراها يبقوا 2 1 2، بتطلع معايا حلقة بلف الخيط واخرج منها ومن اللي بعدها يبقوا حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 2، هلف الخيط واخرج منها. كده اشتغلت اول سطر عندي. السطر التاني ما برتفعش اي ارتفاعات، بمجرد بس الحلقة موجودة عندي على الابرة. بصوا يا بنات، الخط اللي ظهر عندي الاول ده انا كده كده خلاص الحلقة بتاعتي مرفوعة فوق منه كده كأني اشتغلتها. بروح بقى للخطوط اللي جاية عندي هنا دي بالعرض 1 2 3 4، ورقم 5 بشتغلها فين؟ بتكون في السلسلة اللي بعد اللي احنا اشتغلنا فيها. طيب هدخل ازاي اشتغل؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، الخط الاول دوت ماليش علاقة بيه، بروح للخط رقم 2 على طول، ادخل من تحته بالشكل ده اهو يا بنات، بدخل تحت الخط على طول من الامام، هسحب الخيط وهخرج كده. دي الغرزة تعتبر رقم 2، تمام. لكن بالنسبة للشغل رقم 1. ليه رقم 2؟ لان الحلقة الاساسية هي بتكون عندي رقم 1، بقى كده انا عندي دي رقم 2 والاولانية بالنسبة للشغل. ادخل في الحلقة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج، دي تاني مرة. تالت مرة هدخل اسحب الخيط واخرج. رابع مرة هدخل في الحلقة الأخيرة أسحب الخيط وأخرج بالشكل دوت. طيب أنا ما عنديش حلقات أدخل فيها، الفراغ الأخير اللي اشتغلت فيه هنا هروح للسلسلة اللي بعده، دي 5 مرة بقى بتكون في السلسلة اللي بعدها، أسحب الخيط وأخرج. عندي على الإبرة كده 1 2 3 4 5 6، هلف الخيط وأخرج من حلقتين، هلف الخيط وأخرج من حلقتين، دي تاني مرة. تالت مرة بلف الخيط وأخرج من حلقتين، رابع مرة بلف الخيط وأخرج من حلقتين، 5 مرة بلف الخيط وأخرج من حلقتين. يبتدي طبعا السطر التاني بيبان فيه طبعا شكل الغرز اكتر. شايفين الخطوط اللي جايه معايا دي اهي بالطول، هي دي الخطوط اللي انا بشتغل عليها يا بنات. اول فراغ ما بشتغلش فيه بس بعد الطول الغرزه بتاعتي، يعني السلسله ما تخلوهاش ضيقه قوي كده، لا اسحبوها كده شويه صغيرين، خلوا ليها بنفس طول السلسله اللي احنا ايه بنشتغلها. هدخل انا كده معايا حلقه، بدخل بقى في الخط الاول اهو ظاهر عندي، بدخل من تحته بالشكل ده، اسحب الحلقه دي، ادخل اسحب الخيط واخرج من تحتها 1. الحلقة اللي بعدها هدخل من تحتها اسحب الخيط واخرج 2. الحلقة اللي بعدها 3 هسحب الخيط واخرج من تحتها. رقم 4 هدخل اسحب الخيط واخرج من تحتها. طب رقم 5 فين؟ ما عنديش، بروح لسلسلة بعد الاخيرة اللي انا اشتغلت فيها اهي، بروح للي بعدها في الحلقة الخلفية اسحب الخيط واخرج بالشكل ده واظبط طول الغرزة بتاعتي. اصبح معايا 6 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين مرة، الف الخيط واخرج من حلقتين 2، الف الخيط واخرج من حلقتين 3 مرات، الف الخيط واخرج من حلقتين 4، الف الخيط واخرج من حلقتين، يبقى كده 5 مرات. كده اشتغلت كام سطر معاكم يا بنات؟ 1 2 3، بشتغل 4 سطور، يبقى فاضل لي سطر نشتغله تاني كده. 1 2 3 4، ورقم 5 فين؟ في الغرزة السلسلة اللي بعدها بعد اخر واحدة اشتغلت فيها. مربعات الكروشيه التونسي تقدري تشغلي منها شنطة، تقدري تشغلي منها كفر للموبايل، تقدري تشغلي منها سجادة للأرض بالخيوط طبعا الخاصة بالسجاد، تقدري تشغلي منها شال مستطيل أو مفرش سرير أو بطانية بيبي، يعني نقدر نشغل منها حاجات كتير، ولو كوفيه كمان حريمي أو رجالة هتكون جميلة جدا. 6 حلقات على الإبرة، بلف خيط واخرج من 2 2 2 2 2 كده. ده اخر سطر اللي هو رقم 4. 1 2 3 4، وبنعد السطور واضحة وباينة قدامنا اهي الخطوط بتاعتنا يا بنات. 1 2 3 4. طيب انا مش محتاجة اشتغل سطر تاني، انا كده خلاص خلصت المربع بتاع شكل المربع كده خلاص اكتمل. هعمل ايه يا بنات دلوقتي؟ هروح فين بقى دلوقتي؟ انا عندي دي اول مكان هسيبه عندي على الابرة الحلقة، بدخل بقى اول حلقة اسحب الخيط واخرج من تحتها، وكمان من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة بغرزة منزلقة. هرجع الغرزة اللي بعدها رقم 2، هدخل اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بمنزلقة، دي كده رقم 3.
رقم 4 منزلقة. طيب رقم 5 فين يا بنات؟ بتكون اخر سلسلة بعد السلسلة عفوا اللي بعد السلسلة الاخيرة اللي اشتغلت فيها، دي اخر فراغ، بروح للي بعده، ادخل اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة اللي موجودة عندي على الابرة. كده انا كده خلصت المربع ده بالشكل ده، بيكون ده شكله تمام يا بنات زي ما احنا شايفين. طيب بعد كده بعمل ايه؟ انا معايا حلقة، هبتدي تاني ارجع اكرر بقى الخطوة اللي احنا اشتغلناها هنا. هدخل واحد، اسحب الخيط واخرج، اتنين، السلسلة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج، تالت مرة ادخل اسحب الخيط واخرج، رابع مرة ادخل اسحب الخيط واخرج، خامس مرة ادخل اسحب الخيط واخرج. وعندي على الابرة 1 2 3 4 5 6. برجع اكرر، الف الخيط واخرج من حلقتين، 2 2 2 2. ده السطر الاول. السطر التاني بسحب بس سلسلتي كده شوية واروح للحلقة اللي هي السطر الاول، 1 2 3 4. ورقم 5 بيكون فين؟ اخر سلسلة اشتغلت فيها اهي، بروح للي بعدها هسحب الخيط واخرج من تحتها، دي بتكون رقم 5 بالنسبة لي. العدد الخامس بالنسبة لي بيكون عندك 6 حلقات على الابرة، الخمس حلقات اللي سحبتيهم والحلقة الاساسية، بفضل الف الخيط واخرج من حلقتين لغاية ما بوصل لاخر حلقة، بتكون معايا حلقة واحدة بس على الابرة. السطر رقم 2. السطر رقم 3 بكرر، 4 5 بتكون في السلسلة اللي بعد الأخيرة اللي اشتغلناها. نلف الخيط ونخرج من حلقتين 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 حلقتين. ده كده تالت سطر، لسه بكمل. السطر رقم 4 احنا بنشتغل 4 سطور يا بنات. بدخل في الحلقة الأولانية، 1 2 3 4. ورقم 5 فين؟ آخر غرزة اشتغلت فيها اهي. بدخل في رقم 5، أسحب الخيط وأخرج وأكمل السطر بتاعي. 6 حلقات على الإبرة، بلف الخيط وأخرج من حلقتين، 1 2 3 4. 5 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. كملنا 1 2 3 4. بنعد السطور كده بنلاقيها 4 تمام. يبقى هبتدي اشتغل بغرزة المنزلقة. هدخل فوق اول فراغ، اسحب الخيط واخرج منه ومن الحلقة اللي على الابرة بمنزلقة كده، 1 2 3 4. طيب رقم 5 فين؟ السلسلة الأخيرة اللي اشتغلت فيها اهي، اروح للسلسلة اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. بيكون ده شكل المربعات. بكرر بقى بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بعد كده لما بوصل لنهاية السطر هرجع لكم، نبتدي نضيف لون جديد ونشوف هنشتغل السطر الجديد ازاي مع بعض. بكرر بنفس الخطوات يا بنات، هي هشتغل على 5 سلاسل وبكرر بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها شكل المربعات بتاعتنا. ده بيكون وش الشغل بالشكل دوت، وخلف الشغل بيكون ده شكله. الكروشيه التونسي كتير في شكله بيشبه غرز التريكو، يعني اغلب الغرز في الكروشيه التونسي بتشبه كتير للبنات اللي بيحبوا طبعا غرز التريكو. استخدمي كروشيه التونسي لو بتستسهليه عن التريكو. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده خلصنا عدد المربعات اللي احنا عملناهم. في اخر مربع فيهم ببتدي بقى امشي بغرزة منزلقة فوق الغرز من فوق. اول غرزة بدخل، شايفين يا بنات الخطوط واضحة وباينة. اسحب الخيط واخرج من تحت اول حلقة ومن الحلقة اللي عندي على الابرة كده، 1 بمنزلقة، 2 3 4. ورقم 5 بتكون اخر سلسلة موجودة عندي، بدخل اشغل فيها غرزة منزلقة بالشكل ده. طيب محتاجة ان انا ايه؟ ابتدي اشغل بقى ايه بلون جديد. دايما في مربعات الكروشيه التونسي انا ما ببتديش من المكان اللي هو فيه نهاية السطر. خلاص ببتدي اسحب الخيط واخرج من الحلقة اللي على الابرة واقص الخيط بتاعي، بسيب منه 10 سنتي وابتدي اقصه بابرة التنظيف. ببتدي انضف الخيوط في خلف الشغل. طيب ببتدي منين؟ ببتدي من البداية تاني. شغلي كله بيكون على وش واحد يا بنات.
بسيب مسافة 10 سنتي بردك عشان في نهاية الشغل تسمح لي ان انا بإبرة التنظيف اقدر الضمها وابتدي اخيط واسحب ايه الخيط من الابرة. بعمل عقدة بداية. طيب لما باجي ابتدي بقى السطر الجديد ده قبل ما نعمل اي حاجة، انا عندي هنا السطر الاول بيكون كده اتكون عندنا من كام مرة، 1 2 3 4، دي العدد المضاعفات اللي انا ضاعفتها اللي هي 4 تسعات. بالنسبة لكم طبعا هتمتدوا وتعملوا المضاعفات اللي انتوا حابينها. اما طبعا بالنسبة للسطر التاني بيكون زيادة مربع. ليه؟ لان ببتدي الشغل بتاعي هنا في الجانب ده، بشتغل على الهنا وبشتغل على السلاسل اللي هبتدي اشتغلها. يبقى سطر هبتدي اشتغل بارتفاع 5 سلسلة، وسطر تاني ببتدي اشتغل بدون ارتفاع خالص، بشتغل بشكل طبيعي زي ما احنا اشتغلنا هنا يا بنات. تمام. يبقى مرحلة هتكون عندي عدد، والمرحلة اللي بعدها اكبر منها بمربع، المرحلة اللي بعدها هرجع تاني لنفس العدد السطر الاول. يعني بعتبر السطر ده الاول او المرحلة الاولى. السطر اللي جاي هيزيد معانا عدد مربع من المربعات دي، هيبقوا 5 مربعات. السطر اللي بعده هنرجع تاني لعدد 4 مربعات، وهكذا 4 5 4 5 4 5. يعني في مربع بيزيد معاكي في سطر، وبنرجع تاني السطر اللي بعده المربع ده ما بيكونش موجود معانا. ناخد بالنا من الشغل في المرحلة اللي جاية. هبتدي اشتغل فين؟ لو عدلت شكل المربع بالشكل ده، الخطوط جاية عندي بالطول هنا، انا مش هشتغل فوق الخطوط بالطول، لا يعني مش هبتدي من هنا، لا هبتدي بجنب الشغل. هدخل فين يا بنات؟ هدخل في المكان الاول ده اهو. هسحب بقى الخيط، هقفل عقدة بداية واسحب الخيط من تحت بالشكل ده. بعد ما سحبنا الخيط كده هرتفع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5 سلسلة. ليه انا ارتفعت 5 سلسلة؟ لاني محتاجة ان انا ايه اشتغل السطر ده بتزايد مربع. هسيب سلسلة واروح للسلسلة رقم 2 وابتدي اكرر بنفس الطريقة، اسحب الخيط واخرج كده، 1 2 3 4. نفس المكان اللي انا وصلت فيه الخيط هو بدخل فيه واشغل رقم 5. تمام يا بنات؟ معايا 6 حلقات على الابرة. برجع تاني اكرر، الف خيط واخرج من حلقتين، 2 2 2 2. 5 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. اللون دوت اظن الخطوط واضحة وباينة فيه. مش برتفع حاجة، بس بسحب برفع الحلقة بتاعتي شوية كده صغيرين. الخط الاول اتفقنا مع بعض ما بنشتغلش فيه الخط الاول ده، لاني لو دخلت اشتغل فيه هتبصوا انا لو دخلت كده الحلقة اللي عندي على الابرة هتتفك تاني يا بنات. تمام. فبالتالي بروح اشتغل في الحلقة رقم 2، برفعها وبسحب الخيط واخرج من تحتها كده، 1 واللي بعدها 2، اللي بعدها رقم 3 بدخل اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقة، 4. رقم 5 بتكون فين؟ الفراغ اللي انا اشتغلت فيه اهو، بروح للفراغ اللي بعده تحت حرف الفي ده، بسحب الخيط واخرج كده 5 مرة. عندي 6 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج من حلقتين، 1 الف الخيط واخرج من حلقتين، 2 الف الخيط واخرج من حلقتين، 3 الف الخيط واخرج من حلقتين كده، 4 الف الخيط واخرج من حلقتين بيكون رقم 5. وما ننساش ان الحلقة الاولى من العدد الاتنين دول هي الحلقة اللي بتكون طلعت معايا نتيجة سحب الايه الحلقتين اللي قبلها. كده ده تاني سطر، 1 2. تالت سطر بكرر، 4. ورقم 5 فين؟ ده اخر فراغ اشتغلت فيه، بروح للي بعده. ده كده 1 2، ده تالت سطر احنا بنشتغله. وبرجع الف الخيط واخرج من حلقتين، حلقتين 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 حلقتين. رابع سطر برجع تاني واكرر، 4 5 بتكون في الحلقة دي يا بنات. 6 حلقات، 1 2 3 4 5. 5 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب كده انا خلصت الاربع سطور. شايفين بقى الخطوط واضحة وباينة معايا اهي. بعد 1 2 3 4 كده بقى انا خلاص وصلت لنهاية المربع الاول بتاعي باللون الاورنج. معايا حلقة هدخل بقى تحت الحلقة الاولى، اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي على الابرة بمنزلقة، واللي بعدها منزلقة، 2 3 4
فين احنا يا بنات؟ اهو اول فراغ موجود عندي من فوق قمة المربع اللي تحت، بسحب فيه بمنزلق بالشكل ده. عندي الحلقة الأساسية اهي. هبتدي بقى اشتغل بنفس الطريقة اللي كنت بشتغلها تحت على الفراغات كده وكده، يعني باخد من الجانب ده وباخد كمان من المربع التاني. معايا على الإبرة حلقة. هدخل بقى يا بنات هشتغل فين انا هنا؟ بصوا، في حاجة هنا كنت على جانب الخطوط، الخطوط عندي هنا كانت في الجنب صح، لكن انا واقفة في المكان دوت زي ما احنا شايفين الخطوط عندي من تحت. تمام كده. هبتدي اشتغل ازاي بقى يا بنات؟ ما بشتغلش تحت حرف الفي للغرزة، لا، احنا كروشيه تونسي يعني بشتغل على الحلقات اللي بتبان او الخطوط اللي بتبان معايا. معايا الحلقة الاولى بدخل بقى بالعرض كده على طول اهو، طالما الخطوط جاية مستقيمة قدامي على طول بدخل تحت الحلقة الاولى اسحب الخيط واخرج كده واحد، واروح للي بعدها اتنين. اتمنى الخطوط تكون واضحة معانا. رقم تلاتة، رقم اربعة، رقم خمسة. فين هتكون بقى؟ بالجانب، هناخد هنا من الجنب اول فراغ عندي في المربع اللي بعده بدخل اسحب الخيط واخرج. 6 حلقات على الابرة بكمل بشكل طبيعي. نسحب من حلقتين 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 حلقتين. هرجع بقى اشتغل على انهي سطر يا بنات؟ انا خلاص خلصت المأمورية الخاصة بالسطر باللون الاصفر. انا هنا بدخل على الحلقة اللي عندي هنا الاولى كده واحد اتنين تلاتة، الحلقات اللي احنا اشتغلناها في السطر اللي فات اربعة. طيب رقم خمسة فين؟ انا اخر فراغ اشتغلت فيه هنا بروح للي بعده بدخل هسحب الخيط واخرج. 6 حلقات على الابرة بتسحبي من حلقتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين كده اتنين تلاتة اربعة 5 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين. طيب كده سطر اتنين برجع اشتغل على السطر اللي بعده. اول حلقة عندي اهي بتكون دي يا بنات مش هنا اهي، واحد اتنين تلاتة أربعة وخمسة، تكون في الفراغ اللي بعد الأخير. خمسة، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة. ده كده السطر الكام؟ واحد اتنين تلاتة، فاضل لي كمان سطر عشان أخلص المربع ده. خمسة فين؟ في آخر فراغ موجود عندي، وأسحب الحلقات اتنين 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 لحد ما أوصل لنهاية السطر. طيب هنا وصلت للنهاية وأربع سطور، واحد اتنين تلاتة أربعة. خلاص ابتدي أمشي بمنزلقة. أول فراغ عندي أهو منزلقة، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة. فين يا بنات؟ أول فراغ عندي أهو، شايفينه أهو. بدخل تحت حرف الفي وأسحب بمنزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. قد ايه جميلة غرزتنا، مميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. هي بس ايه، مجرد ان هي ممكن تاخد وقت معانا شوية، بس النتيجة في النهاية بتكون مميزة جدا جدا وجميلة. بكرر بنفس الطريقة بقى. انا هنا واقفة فين يا بنات؟ عند الغرز بالطول. بدخل اسحب واحد اتنين تلاتة أربعة، ورقم خمسة في الفراغ الأول عندي هنا من المربع اللي على اليسار، وبكمل بنفس الطريقة لغاية كده بكون وصلت للمكان ده اهو يا بنات. متبقاش عندي غير الفراغات دي اللي هي في آخر السطر. ده بيكون زي ما احنا شايفين شكل الشغل بتاعنا. طيب هنبتدي نشتغل الجزء الأخير ازاي من السطر رقم اتنين أو المرحلة رقم اتنين. بيكون عندي على الإبرة حلقة. بعد ما كملت طبعا كل المراحل بتاعتي بنفس الطريقة هدخل أسحب. أنا كده واقفة عند ايه؟ قمة الحلقات عندي اللي بالطول. واحد اتنين تلاتة أربعة. طيب أنا ما عنديش رقم خمسة اشتغل فيها. شايفين بقى الجانب اللي هو الأخير دوت اللي هو جانب الغرزة نفسه يا بنات؟ أهي الحلقة اللي في الجانب دي شايفينها؟ الخطوط اللي بتكون في الآخر أهي. بدخل في آخر حلقة وأسحب الخيط وأخرج، دي كده رقم خمسة. هلف الخيط وأخرج من حلقتين، هلف الخيط وأخرج من حلقتين، اتنين تلاتة أربعة خمسة.
السطر رقم 2 معايا حلقة، بدخل بقى على الحلقات بالطول اهي، 1 2 3 4 5. فين يا بنات؟ شايفين اخر حلقة عندي اهي، هاخدها هي والحلقة اللي في الخلف دي. تاني برجع، انا عندي بصوا حلقة جاية مايلة اهي، الاخيرة اللي انا ما كنتش بشتغل فيها دايما، بس انا لما بكون في المرحلة التانية ما عنديش مكان اشتغل فيه، باخد الحلقة دي والحلقة اللي مايلة وراها اهي يا بنات، واضحة جدا، اسحب الخيط واخرج من تحتهم هما الاتنين كده. بقيت انا عندي دلوقتي كام؟ 1 2 3 4 5 6. عندي العدد مظبوط على الابرة، 1 2 3 4 5. 5 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. تاني برجع السطر رقم 3، بدخل كده 1 2 3 4 5. فين اخر حلقة اهي؟ بصوا لما باجي بالجنب كده هتبصوا تلاقوها اهي اهي، والحلقة اللي وراها على طول كأنها عاملة شكل حرف الفي معايا. هسحب الخيط واخرج من تحتهم هما الاتنين، وبكمل بنفس الطريقة دي، 1 2 3 4 5. السطر الأخير 1 2 3 4. نجيب شغلنا بالشكل دوت. أنا عايزة أدخل على الحلقة دي والحلقة اللي وراها، ده الفراغ اللي بدخل فيه رقم 5. 6 حلقات بلف خيط واخرج من حلقتين كده، 1 2 3 4 5 مرات. طيب نختم ازاي؟ بمنزلقة. أول حلقة 1 2 3 4. بردك الأخيرة في الحلقتين اللي بالجنب دول اهم، منزلقة كده 5. هسحب الخيط واخرج من الخيط اللي على الإبرة، تسحبي 10 سنتي وتسيبي الخيط في النهاية بإبرة التنظيف. بتبتدي تنضفي الخيوط بتاعك زي ما احنا شفنا. السطر الأول أو المرحلة الأولى كانت 1 2 3 4. السطر اللي بعده بتزيد مربع، بيزيد مربع عندي هنا يا بنات. ليه؟ لأني بشتغل فين؟ بشتغل على جانب الشغل، يعني بشتغل من هنا، بضيف 5 سلاسل. وما ننساهمش دايما في المرحلة التانية، لازم تضيفي 5 سلاسل، بتسيبي منهم واحدة وتبتدي تشتغلي على 4 وتكملي على الجانب ده. في منتصف الشغل هو زي تحت بالظبط. نهاية الشغل بتكون مختلفة، يعني دايما المرحلة التانية بتكون مختلفة عن الأولى في البداية وفي النهاية، أما في منتصف الشغل هي. هبتدي السطر اللي جاي تاني، برجع بقى أكرر المرحلة الأولى. هبتدي أشتغل منين يا بنات؟ من هنا، مش هشتغل من هنا. أنا لو اشتغلت من هنا زي ما عملت هنا بالظبط السطر التاني ده، لو ابتديت شغلي من المكان ده يا بنات، هبتدي ازود، كل سطر هيزيد معايا وانا مش عاوزه ازود. فانا بشتغل السطر رقم 2 بس، هو اللي ببتديه من الجانب ده، مش من قمه الشغل. اما السطر رقم 3 بيكون عندي من قمه الشغل هنا. هبتدي اضيف اللون الجديد. بسم الله. هسيب مسافه من الخيط وابتدي اشتغل فين يا بنات بقى؟ من المكان ده، من قمه الشغل مش من هنا. لو انا ده السطر بالنسبة لي رقم 2 ببتدي من هنا، لكن السطر رقم 3 ببتدي من المكان ده. بدخل فوق اول غرزة عندي اهي، اول مكان عندي اهو من فوق زي ما احنا شايفين. هرجع تاني بس تشوفوا، بصوا اهو. لو احنا بصينا ده اخر فراغ عندي بالعرض كده، يبقى دي اول واحدة عندي بالطول. بدخل تحتها، باخد الضلعين وادخل تحتهم واقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من عندي ايه على الابرة بالشكل ده. هقفل بس السلسلة دي مجرد ان انا بقفلها بنات، بس انا مش هينفع اقفلها هنا، لا خلاص مش هقفلها. زي ما احنا شايفين بعد ما سحبت الخيط الحلقة بتاعتي بتكون هي دي اول حلقة عندي على الابرة، مش هرتفع اي حاجة ولا هقفلها. حاولت اقفلها بس عشان تكون ماسكة معاكم، بس ايه مش هينفع لاني هتكون كأنها ارتفاع واحنا ما بنرتفعش. هبتدي اشتغل بقى على جانبين، الجانب ده والجانب ده، كأني بشتغل السطر الاول بالظبط هو. هدخل معايا حلقة، بدخل بقى على الخطوط انا واقفة فين يا بنات؟ واقفة هنا في قمة الشغل. الخطوط عندي تحت مني على طول اهي، هبتدي اشتغل عليها. هدخل اسحب الخيط واخرج كده، 1 2
3 4. اول فراغ عندي فين هنا يا بنات بقى؟ في اللون الاورنج في الجهة دي اهو، واضح واضح وباين عندنا جدا. بدخل اسحب الخيط واخرج كده. رقم 5، 1 2 3 4 5 6 حلقات على الابرة. 1 2 3 4 5. سطر رقم 2 بيكون عندي على الحلقات اللي احنا عملناها في السطر الاول. اول حلقة اهي، 1 2 3 4 5. فين اخر مكان اشتغلت فيه هنا؟ يبقى الفراغ اللي بعده، دي رقم 5. هدخل اسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين. 1 2 3 4 5 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين من الستة اللي عندي على الابرة. ده كده السطر الاول. التاني، التالت، خمسة في الفراغ اللي بعد الاخير، وبكمل بنفس الطريقة وخلاص. بقى السطر ده كله بيكون هو تكرار للسطر رقم 1، والسطر اللي جاي بيكون تكرار للسطر رقم 2، وبفضل اشتغل بنفس الطريقة دي لغاية ما بوصل لحجم الشكل اللي انا محتاجاه، سواء مربع او مستطيل. احنا بنتحكم بسلاسل البداية بتاعتنا. اخر فراغ عندي اهو، بدخل واسحب الخيط واخرج. 1 2 3 4 5. اشتغلت 4 سطور، 1 2 3 4. خلاص يبقى كده بقفل المربع. بمشي على كل حلقة من الحلقات بغرزة منزلقة. 1 2 3 4 5. فين يا بنات؟ بتكون اول فراغ عندي جاي في قمة الشغل هنا، بعمل فيه منزلقة بالشكل ده، وارجع تاني ابتدي. انا معايا حلقة، ابتدي اشتغل بقى على الاربع حلقات. 1 2 3 4. ورقم 5 فين؟ في اول فراغ عندي هنا. وبكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل للنهاية. هتبصوا تلاقوا عندي المربعات اللي باللون السيمون او اللي هو البصلي ده بيكون هنا وهنا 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 4 مرات، زي ايه؟ السطر الاول بالظبط. بكمل بالطريقة دي زي ما احنا شفنا. بنكرر المرحلة الاولى، المرحلة التانية، اولى تانية، يعني السطر الاول والتاني هم دول اللي بفضل اكررهم لغاية ما بوصل لنهاية شغلي خالص. طيب في نهاية الشغل يا بنات بيكون عندي الأماكن اللي هي دي شكل الزجزاج، وبرضك في الجوانب بتكون عندي شكل الزجزاج. بنقفلهم ازاي؟ في الحلقة اللي جاية أو في الفيديو اللي جاي هشرح معاكم طريقة تقفيل جوانب المربعات الكروشيه التونسي. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة ومش هطول عليكم. حبيت ان احنا نشرحها على جزئين، جزء بنشرح فيه الغرزة نفسها، والجزء التاني بيكون لتقفيل الشكل المربع. اتمنى ان الفيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.